هاد la carte هادي فين لقيتيها؟ اش طلع شو سميتو؟ عبد الله ترابي. إيه، انا فين شايفه؟ فين؟ في التلفزيون. ممثل. شنو انت؟ هذا راه كيدوي في المعقولة هذا. إيه. ندعيوه. هاي كيش؟ ونقولوا كنسالو فلوس نخلي عندنا هذه garantie. وي ولا رد السيد la carte ديالو يطرا فيها l'adresse. وراه حيت فيها l'adresse نصيفطوا ليه برا، نقولوا ليه بغيتي la carte ديالك صيفط لنا الفلوس. اين فلوس؟ اللي نسالوه. شو اللي بغيتي تسامحي في حقك سامحي فيه، انا ما نسامحش ليه. ترى الواحد يتبرى منك قدام سيدي ربي، ترى تضربتي على الحرام. تيري بحال هذا غيكونوا عندنا ثلاث la cartes ات، وحده يكري بها السلالم، وحده يتسلف بها الكريدي، وهذه اللي مخلينا حنا. هذا غيكون خدام عا بال permis هذا. وشتيني على التخنجير اللي دير، والله لا سمحت لي، والله لا تفارقت معاه. تير ديالك بالله كون عقلي. سولي عبد الله، سوليه. يا كل انا عريوه انا.